السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. اليوم ان شاء الله غادي ن partager لكم les gels nettoyants ديال la gamme CeraVe، كل نوع بوحديتو، كل بشره انا هو اللي تستعمل وانا هو اللي يليق ليها. بزاف منكم كتبغيو تاخذوا الغسول ديال CeraVe، ولكن للاسف انكم تغلطوا في النوع اللي تاخذوه واللي يليق للبشره ديالكم. وكاينين بنات اللي تيقول لك انني CeraVe راه خديته ووافقني وجاني مع البشرة ديالي وجاني مزيان، وكاين النوع ديال البنات اللي تيقول لك انني راني خديت CeraVe وراه دار ليا الحبوب في وجهي وراه دار ليا تهيج ولا دار ليا شي حاجه. انا هنايا غادي نعطيهم لك، كاينين خمسة ديال الانواع غادي نعطيكم. ما عرفتش la vidéo واش غادي يجيكم طويل ولا لا، ما عرفتش واش نقسم la vidéo ولا غادي نخليه ونعطيكم كل واحد بوحديتو. بلاتي نحط هكا التليفون باش نعطيهم لكم. بالنسبة اول واحد اللي هو هذا اللي تتشوفوا معايا، crème lavante hydratante. هذا تتشوفوا فيه la peau normale à sèche. هذا صالح لنا للبشره العادية وكذلك صالح للبشره الجافه. يمكننا نغسلو به الوجه ديالنا وكذلك الجسم ديالنا. تحتوي على l'acide hyaluronique، les 3 céramides essentiels، كذلك انه تيقوم بالتنظيف ديال البشرة ديالنا وفي نفس الوقت انه تيرطبها. منين تنديرو على الوجه ديالنا داير بحال شكل كريم، تتغسلوا به الوجه ديالكم، منين تشللوا الوجه ديالكم تتحسوا ب la peau تاعكم تتبقى لكم رطبه. يمكننا نغسلوا به la peau normale العادية وكذلك البشرة الجافه. كاين فيه هذا الحجم 236 ml، فيه الحجم 236 ml، وكاين فيه حجم اخر كبير، وكاين فيه هذا الحجم هذا. بالنسبة للثمن ديال CeraVe راه تيكون مختلف من para para، من pharmacie ل pharmacie. سيروا سولوا les para و les pharmacies ديالكم. انا هنايا باش نعطيكم كل بشره واشنو تاخذوا ليها. هاد la crème moussante nettoyante هذا hydratante، وهاد la crème lavante hydratante. بالنسبة لهذا تنشوفوا فيه la peau normale à sèche، وهذا كذلك تنشوفوا فيه la peau normale à sèche، ولكن تتلفوا اين هو اللي تختاروا بيناتهم. بالنسبة للبنات اللي تيكونوا تيديروا المكياج بزاف وتيكونوا يعني تيديروا المكياج بكثرة وتيبيو ينظفوا وجههم، عندهم البشرة العادية والبشره الجافه، ياخذوا هاد la crème moussante، حيت هذا تيقوم بحال مزيل المكياج، démaquillant. هذا هو الفرق بينه وبين هذا. السيدات اللي ما تيديروش المكياج في وجههم، يعني وجههم تيديروا l'écran ديالهم بوحديتو، ما تيكثروش المكياج، يديروا هذا. ولكن هذا تي démaquiller لنا الوجه، كذلك تينظف لنا وتيرطب كذلك. عنده نفس التراكيب ديال هذا، نفس التركيبة ديالها هي. هذا داخل فيه démaquillant كذلك، يعني تيدخل لنا العمق ديال البشره، تيقوم بالتنظيف ديال البشرة بعمق باش تيزيل لنا جميع دوك الخلايا وجميع الشوائب اللي تيبقاو لنا، البقايا ديال المكياج كلهما من البشرة الدهنيه. راه ما يصلح ليها لا هذا، ما يصلحش ليها هذا. بالنسبة للبشره ديالك الا كانت دهنية ولا كانوا تينوضوا فيها الحبوب ومشيتي درتي لها واحد في هادو، عولي على انك غادي تجبدي على وجهك الحبيبات والحبيبات ارقاق، évitez هادو. انا غادي ندوز لكم ديال البشرة الدهنية البنات. هذا le gel moussant، هذا ديال la peau normale à grasse، يعني عندك البشرة عاديه، البشره المختلطه، OK، البشرة مختلطة والبشره الدهنيه. بعض المرات تتكون عندك ديك البشرة عاديه، بعض المرات دهنيه، عندك la zone T، تاخدي هذا. حتى هو تيقوم بالتنظيف ديال البشرة بعمق. كنتي في الدار ديالك وبغيتي تاخدي هذا الكبير هذا، انت وختك، وحده عندها البشرة مختلطة وحده البشرة الدهنيه، وبغيتو تاخدوا شي حاجة باش تغسلوا كاملين، تاخدوا هذا. ما تيديرش لنا الحبوب في البشرة وتينقي لنا، فعلا تينظف البشرة بعمق. بالنسبة للبشره اللي تيكونوا فيها الحبوب، انا غادي ندوز لإنا هو هذا فيه 473 ml وفيه 236 ml. هذا le gel moussant هو اللي تيخرج بزاف بزاف بزاف. حتى هو البشرة اللي تتكون تدير المكياج، البشرة مختلطه، البشرة الدهنيه، تيقوم على تنظيم الدهون في البشره، ازالة الخلايا الميته، تنظيف البشرة بعمق. هذا تيخرج بزاف le gel moussant. بالنسبة للبشره اللي فيها الحبوب، هذا هو اللي يليق ليها، هذا la peau à tendance acnéique. علاش يليق ليها هذا؟ حيت هذا فيه l'acide salicylique. تنعرفوا l'acide salicylique انه تيقوم بعلاج ديال الحب وتنشفهم وتيقوم بالتعقيم ديال الحبوب، تيعمل على الشد ديال المسام. يعني عندك les pores محلولين، المسام مفتوحين في البشرة ديالك، عندك الحبوب، les points noirs، البشرة سواء دهنية او لا مختلطة وفيها les points noirs وفيها الحبوب. وفيها المسام مفتوحين، تنصحك انا بهذا، هذا ال nouveau ديال CeraVe، هو هذا le gel moussant anti-imperfections اللي تاخدي، سواء كانت البشرة مختلطه، سواء كانت البشرة دهنيه، وكانوا تيكونوا فيها الحبوب او لا تيكونوا فيها المسام، تيكونوا فيها الرؤوس السوداء، تاخدي هذا. حتى هو فيه l'argile blanche، فيه l'acide salicylique، فيه النياسيناميد. تنعرفوا l'argile blanche راه تيقوم لنا، هو الطين الابيض، تيقوم لنا على الشد ديال المسام. l'acide salicylique تيقوم بعلاج ديال الحبوب، علاج ديال الرؤوس السوداء. النياسيناميد تنعرفوا انه تنظم افراز الدهون في البشره. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبة les prix ديالهم. الله يعطيكم الستر، خذوا la photo نتاع اينا هو اللي يليق لكم وسيروا la pharmacie ديالكم اولا ال para ديالكم وسولوا على الثمن. وبالنسبة لهاد الثالث، هاد l'huile lavante، هذا المن تتليق؟ هادي la peau اللي تتكون très très sèche، البشرة اللي تيكونوا فيها القشور، في القشور vraiment، تيكونوا القشور في البشره، سواء البشرة العادية حتى اللي très sèche يعني. وهذه الاغلبية تنعطيوه للبشره اللي تتكون ناشفة واللي ناشفة بزاف. هذا aussi يمكننا نعطيوه les nourrissons، يعني les bébés اللي تيكونوا البشرة نتاعتهم ناشفة وتيكونوا فيها القشور او لا تيكونوا معرضين للكزيما. يمكننا نغسلوا بها visage et corps aussi. البشرة اللي تتكون فيها الحكه، بحال الوجه ديالك تيكون ناشف وتيكون تيقشر وتيبدا تيحكك، تغسلي بهاد l'huile lavante. منها تتنظف ليك البشره، منها تتحبس ليك ديك الحكه، ومنها تت hydrater ليك، تتقوم بالترطيب ديال البشرة ديالك. صالح للاطفال والرضع والكبار كذلك. حتى هو تيحتوي على هذا الحجم 236 ml والحجم الكبير. بالنسبة ل CeraVe راه الاثمنه مختلفين من para ل para ومن pharmacie ل pharmacie، ولكن سيروا سولوا. تقريبا الثمن ديال الصغير ديالهم تيكون ما بين 70 درهم 80 درهم. بالنسبة la crème lavante، le gel moussant و تيكون تقريبا ما بين 80 86 70 درهم، و le gel moussant الكبير تيكون 116 120 130. Le gel anti-imperfections 105 دراهم 110 دراهم. هاد l'huile lavante تقريبا 86 درهم هاد الصغيره، الكبيرة شي 100 وشي حاجه. انا قربتكم من الثمن ولكن سيروا سولوا. هادو المعلومات اللي بغيت نعطيكم بالنسبة ل CeraVe، donc حاولت نعطيهم لكم كلهم. بالنسبة لهاد le gel moussant صغير قلت لكم تقريبا شي ما بين كدا و80 90، هذا شي 100 وشي حاجه، ما بين 105 حتى 120 تلقاو. هادي ما بين 80 درهم 90 درهم الصغيره. ال crème lavante هو ما بين 70 درهم حتى ل 85 درهم هكاك، و la crème moussante حتى هو شي كدا و80 درهم حتى 90 درهم. حاولت نقربكم الثمن، سيروا سولوا les paras و les pharmacies ديالكم. المهم كنتمنى la vidéo نال الاعجاب ديالكم. حاولت انني نعطيكم كل واحد بوحديتو واش البشرة لاش تيليق. كان شي سؤال خليوه ليا في التعليق، غادي نجاوبكم. ما تنساوش يعني j'aime، تعليق، partage، ديك الهضره. المهم تنحاول نقول لكم، بغيت نقول لكم بالنسبة ل CeraVe راه les gels nettoyants ديالهم علاش تيديروا مشكل؟ انكم ما تتعرفوش تاخذوا وتشخصوا يعني البشرة ديالكم تشخيص صحيح، وما تختاروش المناسب للبشره ديالكم. تسمعوا CeraVe غاسول تمشيو تاخذوا اي واحد فيهم وتدوزوا في حالتكم. لا، الا عرفتوا انكم تشخصوا التشخيص الصحيح للبشره ديالكم، اخترتوا المناسب للبشره ديالكم، راه غادي يجي معكم وغادي يوافقكم وغادي يعجبكم. هادشي اللي كاين. المهم كان شي سؤال خليوه لي في التعاليق، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo. ولا عجبكم la vidéo ديروا ال j'aime بطبيعة الحال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وان شاء الله المرة الجاية غادي ندير لكم les crèmes hydratantes ديال CeraVe. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.